السلام عليكم. راني نحي في الفلفل الحار باش ندير وصفة البيض للدجاج. يعني هاني نحيت حبات، مازال راني نحوس على كاش وحدة، كاش حبة حمراء. ها هي هايليك، انا هاد المجموعة تكفي. خلطها لهم شوفوا، خلطها لهم مع الخبز ونوريكم النتيجة. ها هي ها الفلفل الحار كما كنتو تشوفوا قطعته عشوائي، ماشي يعني كما نقولوا ما قطعتوش، ما رحيتوش بالاشوار ولا. المهم ندخلوه مليح في الخبز ويلا مع بعض نقدموه لهم ان شاء الله. كما راكم تشوفون عطيتها لهم ودوك ما يخلوش فيها ولا حبه، يعني كل شيء ياكلوه. هاد الحوايج الحارة تنفعهم لإنتاج البيض، يعني مليحة ليهم. انا نحبهم هكا كي يولوا جيعانين وتعطيهم حاجة ويخرجوا ياكلوها، ما يقعدوش، خاطش مرات كي نعطوهم الحوايج ما يحبوش ياكلوهم، فلازم نجوعوهم باش نعطوهم الحوايج هذه اللي تفيدهم، كيما الحار والزنجبيل وهاد الحوايج الحارة. الزنجبيل راني في مده ما درتولهمش، ولكن الحار راني نعطيهم مرتين في الاسبوع، كي نحي من الجنان نعطيهم. حتى هذا هذا المكان تخصو تنظيف، وخصو شوية رمل، خصو شوية تعقيم، فإن شاء الله ممكن هذا الأسبوع إن شاء الله هم تنظيف وهم حملة يعني. شوف شوف شوف، ياكلوا حقهم منا ويجوا يكملوا منا. يعني انا نقسم لهم على زوج جوايع باش ما يولوش في هاد الحالة، ولكن هما شوف شوف يعني الوصفة مليحة، خاصة كي قلت لكم أنا نحو من يعني أنا الحار نحو من الجنان، يعني ما نشروش حتى ولو كان ندير لهم كمية كبيرة، يعني ما يأثرش، يعني ما يأثرش الحمد لله، لا على الجنان ولا عليهم ولا عليا، ولا الحمد لله. يعني كي تكون حاجة موجودة، كي تكون حاجة موجودة ديروها. يعني هاد واحد زوج ديال ولا ثلاثة رايحين نمدوهم، بعنا منهم حبات ورايحين نمدو منهم زوج ولا يعني كصدقة. كمية منهم بعناها. كاينه الدجاجة راهم ضاربينها، راح ندير لها تعقيم، نجي ندخلها ونخليها غير هي التالية، نشدها ونعقمها ان شاء الله. بالنسبة للبسة تاع العود هذا نتاع العادي تاع تاع الماكلة عادي، يعني درناهم لهم اكثر من تاع البلاستيك، يعني منها يعني المنقار تاعهم دائما يقعد صحي. كي ينقر في العود احسن من ينقر في البلاستيك ولا في الحديد ولا في اي آنية اخرى. يعني حتى قلت لكم حتى يعني كيما نقولوا حتى المنقار تاعهم يقعد صحي في البتاع تاع العود. يشربوا في الماء مداوسين على كلش. الماء مرات كيما نعطيهمش الحوايج الحارة نحي لهم شوية نعناع مجنع، سواء كان نعناع فلي ولا نعناع حبق ولا نعناع عادي، ونحطو لهم في الماء، نغلي الماء ونحط فيه هذاك النعناع ونغطيه، هذا كي يبرد نسربيه لهم في المكان المخصص تاع الشرب. كما راكم تسمعوا غير صوت المقار. راح نشوف الداخل اذا لقيت كاش حبتين تاع البيض. انا قلت هاد الوصفة نديرها كي يحبس البيض، يعني كي يتوقفوا ما يولوش البيض نديرها. يعني انا هما باش نحكوا صراحة قلت لكم مازال ما فاتوش واحد l'âge تاع البيض، فقط هادو الكبار اللي كانوا عندنا. دوك نستناهم يشربوا وندخلهم. روحي من انتيا، روحي. شوفوا هذا كيفاش راهي، بس ما ديريش نشف الريش تاعو. الجو سخون، شوفوا كيفاش راهم يشربوا ويغسلوا. ما يقولك الفراج اللي يداوسوا ولا حتى الجيجان يداوسوا. شوفوا هذا كيفاش راه نفس ان شاء الله. نزيد نجيب لهم كمية واحدة أخرى. هذاك الماء يدخلوا عليه حتى يوسخوه، يدخلوا فيه يوسخوه ويشربوا. يتغير كل صباح، تغسل كل صباح وكيعاودوا يشربوا. شوفي هذيك الدجاجة كيفاش هي داخلة داخل وسخاتو برجليه. شوفوا هذه كيفاش دخل. كيولو هكا نخليهم، ما نبغيش بالي بلي راهم يتبردوا مازال يسخانوا، نخليهم كي يكملوا نعاود نفرغ هذاك الماء، نغسل هذيك الباسينه ونعاود نرجعهم الماء، نعاود نرجعهم من جديد كي يخرجوا العشية يلقاو. شوفوا هذيك جاية تمشي هي تحت رجليا، خليتي الباسينه تاع الماء جاية عندي انا. شوفوا هذا ما شاء الله.